ليش؟ هسه انت أيوة حامل وبدايه الحمل. أيوة كانوا موجودين. بعد السابع، بعد السادس على السابع، يعني الاشهر المتقدمه انها هي كملنا حمل ان شاء الله بخير وسلامه، تقدرين يا امي تاخذي، وحتى تقدرين تاخذي وانت مرضعه، يعني يصير اذا اي يعني حتى اذا ما اخذتي وانت حامل او يعني تخوفتي تقدرين تاخذين وانت مرضعه. هذه الاهم. تبقى انه انت ان شاء الله اليوم اجيتي وسويتي كات تبارك الله بيك، عاشت ايدك لان انت حامل، التزمين ضروري قدر الامكان بالزيارات مالت الطبيبه. انا من راح اجي للطبيبه وحتى يعني حتى قيس الضغط مالتي، السكر مالتي، حتى لا يصير عندي مثلا سكر حمل او الضغط مالت الحمل، قدر الامكان اخلي تباعد، يعني دائما استعمل عفوا شغلات المانع حتى لا احبل طفل بعد طفل، يعني اخلي اقل شيء فتره في السنتين وفوق السنتين. ليش؟ حتى انا اقدر اوفر له عنايه رعايه لابني قدر الامكان لا سمح الله يعني ما يصاب بالامراض، حتى اقدر اودي له اللقاحات وغيرها. ضروري انه اني اعتني بصحتي، يعني النظافه الشخصيه ضروري جدا للمراه الحامله، عفوا حتى عرق، حيث تغيرات فيزيولوجيه بجسمها، افرازات ضروري، خاصه المنطقه الحساسه دائما اتشطف، اخلي يعني وابدل ملابسي حتى لا يصير عندي التهابات، وهذا الالتهابات لا سمح الله تصعد نفسك بالرحم وراح تسبب لي فد امراض لا سمح الله اني بغنى عنها. قدر الامكان حبيبتي انه احاول انه اوفر لابني اللقاحات الصحيحه وبمواعيدها، احاول دائما انه العنايه باطفالي قدر الامكان، معهم واهملهم وملابسهم اشحالها والوسخ، لا احاول دائما النظافه، دائما انه ابتعد عن الشغلات اللي مثلا هسه تعرفين التباعد ما تباعد، ما اروح اماكن وناس بيها مصابه. العمر والعافيه وانا اخذت من وقتك يا حبيبتي، تسلمين يوم، اشكرك عيني، الله يبارك.